عندي بنت وما مزوجاش. انت ام عازبه. اه، اساسا هذا كيبان بلي غيتعرف ولا شي حاجه. واخا تعرف من بعد وتعرف شكون انت، صافي ضحية من ضحايا المجتمع، من حقك تدوي على راسك. الا تعرف باك شكون غيتقلق. اصلا انا هزه سميتو، هزه هادشي كامل هي باش ما يسيقوش اخبار دارنا، حيت لحد الان باقي ما سيقاش خصهم اخبار. يسيقوا الخبار بنتي باش تحيدي المشكل. اول حاجة خصهم يسيقوا الخبار، راه كاينه روح تماك، راه كاينه بنت، راه ما عندكش مشه، راه عندك طفله عندها جداها وجدها وعندها فاميله، غتهزي البنت وتدخلي عليهم، هادشي اللي كاين. اش درتي؟ سخف باك غيبغي يقجك، ماشي مشكل. الا هزيتها ودخلت بهم غيجي بابا يقول لهم انت ما ربيتيش بنتك، غادي يطلقها. كلشي يطلق، ماشي مشكل، on verra، ماشي شغل داكشي اللي غيطرا من بعد. ماشي شغل. غيطلق امك حيت باك غيقول لها ما ربيتيش بنتك، بنتك جابتك، اش نطلق امك؟ صافي طلقها وتعاوني انت وامك على الحياه، تشد لك الدريه وخرجي تخدمي. لا. المهم انا هزيتها، دابا انا نعاود لك بعدا من الاول. المهم انا هاد السيد اللي انا والده معاه، انا باقا عايشه معاه دابا، عايشين مع بعضياتنا في نفس الدار. علاش ما تجوزش بك؟ مازال كيقول لك عنده مشاكل، عنده روينه. المهم كل مرة كيعطيني سبه، ودابا انا هي ندخل في شي تفاصيل غادي نتعرف. المهم هو بحكم خدمته ما كانش يصلح ليه يتزوج بيه في الاول، حيت كانوا عنده مشاكل في الخدمه. المهم كان مزبلها، كان داير، هو داير بزاف ديال الصباحي. ياك انا كنت كنثيق فيه لدرجة انني هزا 4 مليون ونص كريدي وعطيها ليا، وانا باقا ما رجعتش الناس فلوسهم وتابعيني عليها، وانا راه ما نكسب ما نعلم. بس دابا ما عندي حتى سبيله. دابا شنو اللي خلاني انني نفكر في انني نخلي ليه البنت ونمشي؟ دابا انا فاش كنبغي نحاول انني نديكلاري بيه تما باش يدير معايا حل، alors شادني من داك ال plan ديال الشوهه مع دارنا والشوهه في مدينتي وكلشي ساق لك اخبار وداكشي. تقبل. فهمتي؟ كلشي غيسيق الخبار، ما انتيش اول واخر وحده اللي غتحمل خارج اطار الزواج. خاصك تقبلي وكلشي ساق الخبار وتوصلي معاه فين ما بغات توصلي على وجه. لا راه الا مشيت زعما، الا مشيت ديكلاريت به وبدلت كاع داكشي اللي شاد عليه، راه هو اللي غيمشي فيها، هو اللي غادي يغرق، هو هادشي غادي يغرق. دابا مؤخرا وليت كناكل العصا يوميا وكنبقى بالجوع. حبيبه. هاد جوج ديال الحوايج اللي وليت عايشه، انا بقيت قاعدة. اذا خاصك تكبري الموضوع وتديكلاري به وتكبري الموضوع. دابا انا غدا ملي مشيت للكوميساريه حطيت رجلي فيها، كنت متاكدة انه غادي يغرق ديال بصح. هادشي اللي خاصك ديري غدا الصباح ملي وليتي تاكلي العصا ويخليك بالجوع. اذا خاصك غدا الصباح ديري هادشي بقلب بارد. غير قلت لك راه عائلتي غادي تشتتو، خوتي باقيين صغار. ماشي المشكل اللي غير خاص ضروري طرا شي حاجه، oui، و peut-être ما غيطرا والو، peut-être باك غيتصدم وغادي يشوف ديك البنيته وغيجلس الارض غيقول لك خليها تربط. واحد قالت لك كيفاش مخليني عايشه معاه، انا عايشه اصلا بعيدة على دارنا وعند بالهم راني خدامه وداك الشيء ماشي. هادشي اللي غديري، باك غيشوف البنيته غيقول لك صافي خليها تكبر مع خوتك، جاب بنت لدار باك، وهو غادي يدعيه غيغرق وصافي صلاتو على النبي. البنت دار لها شي؟ مازال عندها 6 شهور. donc دابا انت ما بقاتش فيك بنتك، مازال ما عندهاش الوراق. هو كيقولوا غادي نتزوجوا هاد الشهر ومن بعد فاش زعما كنقادو امور. واخا تزوجوا خاص واحد النظام قانوني، واحد ال procédure كدار باش يصوب البنت الوراق، راه ماشي يتزوج بك ويحطها في حاله المدنيه، القانون ما كيعترفش بهاد العشوائيات. هو راه هادشي اللي باغي يدير، واخا انا دويت معاه وتفايت داوي مع المحامي وقال لي راه ما يمكنش، راه خاص البنت تقيد عاد تزوجوا نتوما. شوفي اختي، دابا انت مسؤولة على راسك، انت باغا انت. انا ما خليت زعما كنسولك ونقول، تيقول لك لا غير تبعيني، انا عارف شنو ندير شنو كندير. مزوجه بمخربيق مدربي، انت مصاحبه مع مدربيز. دابا حنا بحال مصاحبين، حنا 25 مع الاسف. كتخربقي، ما غيدير معاك والو هاد السيد، ودابا العصا والجوع ما غيدير معاك والو. خاصك غدا الصباح تهزي بنتك وتمشي لداركم، اللي بغى يطرا يطرا، طيح الجنازة طيح روح ما شغلكش. انت دابا خاصك ترجعي لداركم. وشكون قال لك باك يشوف ديك البنيته وقلبو يحنان؟ ما عرفتش. لا هادشي كيفاش ما عرفتش، قودي سيري بنتك تبقى بلا وراق. شتي اش كديري دابا؟ دابا ما بقاتش فيك بنتك تبقى بلا وراق، دابا ملي تبغي تدخلي المدرسة تربي. هادشي كامل اصلا صابره ليه على ود بنتي، اما انا راه من الاول كون زعما. على وديت وليداتنا. كنكونوا ولا كنخلقوا واحد الامان لينا ولبنتك. يعني دابا انت في الامان، انت ماشي في الامان، انت مع واحد السيد دار معاك اللي دار معاك داكشي اللي دار. لا، نقدر نموت في اي نهار. مثلا يقدر يجي دابا سكران يلقاني هكا طالع معاك live، يقدر يقتلني. انا نقدر نموت في اي لحظه. كاينه واحد انا غير البارح كنت كاينه واحد الحاجة سميتها البوليس، كاينه واحد الحاجة سميتها القانون، وعندك تليفون وعندك داركم. اللي بغا خاصك ديري القانون، خاصك بزاف ديال البنات، ما بغيتش ندخل معاك بزاف ديال البنات هي باش ما نتعرفش، ولكن راه دارنا بلا غادي فيها السوني ما واش اش كيس؟ انا شوفي، غنقصح معاك. ملي كتقولي باش ما نتعرفش، شكون كيعرفك وانت هاربه؟ انت سميتك هاربه، ما كيعرفك حد، كيعرفك. انا ما كيعرفك والو. شتي تا صاحبتي نصوني عليها كنعاود ليها، ما عندي سد عليا واحد 6. بقى كيجرني من بنادم، كيجرني من. انا قلت لك خايف على دارنا غيتشتو، عائلتي غتشتو. لك يمكن فكرة غلطه، با كيشوف ال bébé ما غيتشتوش. ما عرفتش. ايوا سيري تيصفيها لك صافي. ما كتبقاوش فيا، حيت قدامك الاختيار انك تصوبي راسك وانت كتفضلي تبقاي انسانه lâche. شنو هي lâche بالعربيه؟ جبانه، وما كتفكريش في الوراق د بنتك، والده بنت، جايبه دنيا بنت الحياه، ما انتيش même pas capable تاخذي القرار الحقيقة باش ديري لها وريقاتها، حيت انا خايفة دارنا يتشتوا. شوفي، اصلا انا شنو عشت على ودرتي، راه ولدت césarienne وفاش خرجت من الطبيب راه كنت غير انا وياه في الدار، يعني ولدت césarienne. طيب قودي قودي وياها، سمحي لي، انت شنو تغبري عليا؟ انا ولدت césarienne وانا مالي؟ بين يدك انك البنت حيت كدوي معايا زعما. جالسة قاتلك بالجوع وكيسلخك وبغيتي تبقاي فيا، ما غتبقايش فيا. راه ماشي زعما باش تبقى فيك، انا ما عارفه شنو ندير دابا، واش نخليها ليهم؟ ديري، انت معيطه ليا باش تعرفي اش ديري. هادشي اللي خاصك، هادشي اللي كنقول لك هو اللي خاصك ديري. خاصك غدا الصباح ديري ها تمشي دير déposer بيه plainte، تهزي بنتك وتمشي لدار باك، تحطيهم امام الامر الواقع. جراو عليك ما جراوش عليك، جرا على امك، يرحم الله. راه ما كاينش شي واحد ما عندوش رزقو في هاد الدنيا باش نقولها لك، ولكن خاص الموضوع يكبر، غيكبر حتى غيكبر وغيتفش ولا هاد الحالة اللي انت فيها. جايبه روح بنادم قدامك كيضربك كيجوعك وكتقولي قولي اش ندير. انا قلت لك اش غديري، وهازه كريدي على قبلو، ما خداماش، مقاطعه مع داركم. انت ما كنمشيش عند بنتي، يعني كل مرة كنبقى بنتي وغنمشي. مالك؟ هادشي اللي طرا، كيفاش هادشي اللي طرا؟ انا راه دعيتو، بكره ماشي حمار راه غيفهم.